في ايه؟ ايه اللي جابك؟ جايلك. طب وما جيتش مع العيال ليه؟ في ايه؟ معرفتش. وكويس اني جيت لوحدي. انتي مش عارفه يا زوزو انا زعلان قد ايه على اللي انتي فيه ده. عاوز اطمن عليكي. انا كويسه، محبوسه. هعمل ايه يعني؟ بص، كله هيعدي، كله خير ان شاء الله. انا حاسس بذنب كبير اني خليتك تشتغلي معايا. انا غلطان. لا انت مالكش ذنب ولا حاجه. هو صحيح انت كنت واطي وعملت حاجات ما بوافقش عليها خالص انا، لكن لا، الذنب ذنبي، انا اللي اهملت. بس انتي ما عملتيش كده. انا عارف. انا بس عاوز افهم هتعملي ايه دلوقتي؟ ولا حاجة، أنا قاعدة أهو. هعمل إيه؟ هنفذ الحكم. 7 سنين يعني، ربنا يديني العمر بقى أعيشهم ما أعيشهمش بقى، خلاص هعمل إيه يعني؟ إيه؟ إزاي؟ ما أنا ما عنديش دليل براءة خالص يا أحمد. هعمل إيه؟ حصل كده، هعمل إيه؟ من إمتى يا زوزو بتستسلمي كده؟ إحنا نفسيتنا في الأرض. العيال زعلانين ومقهورين عليكي قوي، ولا بياكلوا ولا بيشربوا ولا ليهم نفس الحاجة. تخيلي حتى ياسين اللي بيحب الشطرنج وروحه فيه ما بقاش مركز خالص، والمدرب بتاعه احتمال يمشيه، وحمزة وحبيبة مش عايزين يروحوا المدرسة تاني. أنا نفسي مأذي، مش عارف أكمل حياتي. والله يا أحمد أنا مش فاهمة، أنت معانا ولا علينا؟ أنت بجد جاي لي ليه؟ أنا عارف يا حماتي، انت اكيد دلوقتي بتظن فيا السوق. مش بعيد تكوني فاكريني جاي اعرف اخبارك عشان اوصلها لاسماعيل، على اساس ان انا كل همي الفلوس واعمل عشان خاطرها اي حاجه. لكن اقسم لك بالله وحياه ولادي، انا ما كنت عارف ان هيحصل لك كده، ولا عارف انام ولا مستريح، وحاسس بذنب قاتلني. لا انت مالكش ذنب صدقني. لا ليا، والذنب مغرقني من فوق لتحت. انت بس اللي مش فاهمه حاجه. انا عارف ان انت طول عمرك شايفاني بطريقه معينه، البخيل الايحة اللي بيموت على القرش حتى على عياله، صح؟ يعني انا ممكن ابان كده، بس انا عارف كويس ان الكفن ملوش جيوب. وأنا صغير يا زوزو كنت محروم من كل حاجة، كنا فقراء قوي، وكان مصروفي شلل، ما كانش بيجيب حتى بسكوت. كنت بحط الشلل على الشلل وأحوشه، مصرفهمش، وفضلت كده. أنا عارف إن ده غلط، بس أنا بعمل كده عشان عيالي لما يكبروا ما يتحوجوش لحد يا زوزو، وبعد ما اموت يقولوا صحيح بابا ما كانش بيجيب لنا كل حاجه، بس ساب لنا اللي يكفينا ويسترنا وعلمنا قيمه القرش. هو انا كان لازم ادخل السجن علشان تيجي تحكي لي الكلام ده كله؟ انت شايف الدنيا غلط خالص يا احمد، الدنيا ابسط من كده بكتير. بعدين انا ايه علاقتي باللي انت بتحكيه ده كله؟ عشان عمري ما طلعت اللي جوايا لحد. انت الوحيدة اللي ممكن اتكلم معاها. انت مش عارفة مقامك عندي ايه. انت الأم اللي عوضتني غياب أمي. عارفة يا زوزو؟ أنا كان نفسي أكون زيك، بس ما عرفتش. المهم، أنا هعمل أي حاجة عشان أثبت براءتك، اللي أنا متأكد منها. حتى لو هخش مكانك السجن. سامحيني يا زوزو.